رحنا الزمالك جبنا كما يقول لك un point، حنا رايحين باش نزيدوا نجيبوا كما يقول لك نتيجة ايجابية واللي فيها خير هذيك ان شاء الله. ان شاء الله نكونوا حاضرين، on va récupérer 2 3 jours là-bas، on va faire un bon décrassage، ان شاء الله نجيبوا bon résultat ان شاء الله. حنا بربي ان شاء الله on va bien récupérer، كي غدوه ان شاء الله départ، نتكلوا على ربي، وبربي ان شاء الله كيما العادة يعني نروحوا ماشي بثوب ضحية، نروحوا نحققوا نتيجة ايجابية ان شاء الله ونولوا. حنا ان شاء الله رانا نحضروا الفريق تاعنا غير la récupération، parce que ما عندناش الوقت كثير للتدريبات ولا العمل تاعنا. ان شاء الله من اليوم الاحد ان شاء الله يكونوا اللاعبين تاعنا استرجعوا الامكانيات تاعهم باش نأديو مقابله كبيرة ان شاء الله.